عود البنات ليش يصورون من هاي الزاوية؟ مرحب مرحب يا الحال قد غبت. okay، هسه البنية هنا حلوة نادرة، جاي يسوي لنا اكل وجاي تصور، حلو لا مو حلو؟ فتعال خلينا نكمل الفيديو. إليك اشتقنا. انا هنا صار عندي شوية اقتباس، يعني انت جاي تصورين القهوة او المشروب مالتك، ليش بهالزاويه؟ ليش مثلا ما خليتيه على الميز وصورتي؟ ليش يعني ما اقدر، المشكلة ما اقدر امثلها شلون اسويها، ما اطلع وجهي، يعني ليش تخليني كوب هنا وتصورين؟ ميز ماكو، طاولة ماكو. طبعا الاوضاع والاخبار كلها طقه ما طقه، الطب الانستغرام ايران واسرائيل، الطب على الفيسبوك ايران واسرائيل، وين ما تروح ايران واسرائيل، فشوي خلينا نغير جو، ناس ملت يعني كافي حرب صار اسبوع. فتعالوا بهذا الفيديو خلينا نغير شوية جو، او نطلع من جو ال explore مال الانستغرام والفيسبوك. هاي اذاعتكم، انتم خطيه مخلصين دراسة. اليوم البنات ملتمات لان رمضان، تعالوا نسألهم على خلفية. لحظة، ها شنو؟ بلا خل اعيد الفيديو، ايش قالت؟ اليوم البنات ملتمات لان رمضان، تعالوا نسألهم على خلفية موبايلاتهن. اها، خلفية موبايلاتهن. زين ليش طولتي بالكلمة؟ خلفية وبعدين اخذتي لي كم ثانية موبايلاتهن، وعيب تشوفين خلفية موبايلاتهن؟ ترى مو اي واحد يشوف الخلفيات مال الموبايلات. والله عجبني هذا الفيديو، خلينا نشوف الخلفيات مال الموبايلات شو مخليات. مساء الخير. هلو. خلفية تليفونك بسرعة على الشاشة، مو لي. صورتي. زين مايا حبيبتي، خلفية تليفونك بسرعة على الشاشة، على الشاشة، على التليفون. خلفية تليفونك بسرعة على الشاشة. حطوها for you مني لك. بس لحظة، انا شو استفاديت من شفت خلفيات موبايلاتي؟ والله خلينا نكمل الفيديو، يمكن اكو استفادة. خلفية تليفونك بسرعة. عادي جدا طبيعي. اعطيها لك. okay، الواضح من الفيديو انه ما بي معلومات، بس شفنا خلفيات عادية، يعني مو خلفيات مثلا wow. السلام عليكم. ستي، شلون الجهاز اللي اخذتيه من مركز المهندس؟ زين الحمد لله. زين زين، داروج؟ جهاز، اي. طوج حافظه لاصق هديه؟ اي. يا هلا يا هلا يا هلا، زين. شنو مواصفات؟ هذا لحظة، والمحل انت على اي اساس تقول داروج؟ ترى هاي الكلمة مو لاي واحدة تنحكي، داروج عيب. ولحظة، شنو مصور بنوكيا؟ شنو هالجودة؟ لو الفطيرة تقول زين الحمد لله، انت شلونك؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله زين، الاهل شلونهم؟ كسرت ايدي انا وحايره بالعلاج شنو، بس وصلت بالحل. تعالوا وياي واقول لكم شنو العلاج. okay، كسرت ايدك وتردين علاج لايدك، لحظة بنية؟ okay خلينا نشوف والله شنو العلاج. هذا العلاج وصلت له مطعم fast food فسفس هسه. فات شنو يماي؟ هذا العلاج وصلت له مطعم fast food فسفس هسه، ايدي راح تصير زينة. fast food فسفس؟ شو يبيع هذا؟ مصموطه؟ اللي ما يعرف شنو مصموطه، هي نوع من انواع السمك اللي يحنطوها بالبصرة وياكلوها. والله okay خلينا نشوف هذا المحل شنو هذا فسفس شو يبيع؟ وصلت يم مطعم fast food فسفس. يابا يا fast food، fast food فسفس، هلا والف هلا. شاي وشرفتينا. مكسورة. يابا هسه. اها، هذا فسفس. شا يا اخوي، خلصت الاسماء، يعني هسه واحد اذا يريد ياكل يقول له وين نروح؟ يقول له خلينا نروح الفسفس، يعني حتى لو واحد جوعان يشبع من يسمع الاسم، ما ادري ليش من سمعت فسفس تذكرت الفسيخ مال المصريين، والما يعرف يعني شنو فسيخ والله حتى أنا ما اعرفها، بس يمكن شلون المسقوف عندنا. okay هسه نشوف العزيز. كم مواليد؟ 2005. وما متزوج؟ ما متزوج. ايه. لا، ما حط ببالي زواج ابد. واحنا جايبين لك مرة ويانا وانت ما حاط زواج ببالك. بس صدق يعني هو العزيز هيجي طبعه، تخيل برنامج كويتي ماخذيه العزيز، هالقد ما ذباته قوية، قام ينافس الكويت على الذبات، والما يعرف شنو يعني ذبات، ادري وين عايش، يعني شلون تحشيش بالعراقي، يحشش على هذا وعلى هذا، هي هيك يعني اسمها ذبات. تخيل ماخذيه برنامج ويطلعون بالشارع يذب على الناس، صار معروف عربيا العزيز ترى، هالقد ما الناس سوت عليه ميمزات. طالب من قناتك اتزوج. تتزوج؟ اي والله، رحت قدمت على مرة ما اعطوني لان detected. وين قدمت؟ بالرعايه؟ لا، على مرة. صدق لحظة، شلون قدمت على مرة؟ خاف قصده تقدم مو قدم، اكو حرف، الولد نسى يضيف الحرف، وطبعا هاي العزيز ما تفوته. سلم، ايش صار لك بهاي الشغلة انت؟ والله 25 سنة. انت ايش قد عمرك؟ 90؟ انت هو انت عمرك 25 30. انا 38 37. ها، وانت طفل هنا. اي. وانت طفل، يعني صار له 25 سنة. هذا يقولون وجه ميت، هو كانه وجه ميت. هسه بعيدا عن العزيز، خلينا نقول انه صدق كلامه، انه صار له 25 سنة يشتغل ماذا بالعطور مدري بيمن، بس الواحد يعني ما يطور نفسه، يعني يشوف له غير شغله. هساني بطبيعتي الحقيقية بعيدا عن اليوتيوب وهاي، اشتغل لي شغله اشوف ما تطورت بيها سنتين واشوف لي غير شغله، واظل هكذا لحد ما اشوف روحي متطور، ما اظل لازق بفد شغله 10 سنين 5 سنين، لا يابا. هاي نصيحة الكل شاب او شابه، وانا ما اعتقد اكو شابات يشتغلن، بس الكل شاب يعني حاول مثلا من تشتغل حط لك سنتين تشوف طورت بيها طورت، ما تطورت لا اشوف لك غير شغله، يعني هاي عن تجربه والله فادتني. جنابك شنو شغلك؟ شوف. اتصلت ما تشتغل شيء. طيب صافن على العزيز. شنو الثلاجة بالسودان ما تعطل؟ اجيت تشتغل هنا بالبتاوين؟ زين يعني لو راتب اسبوعي، شهري راتب؟ لا، شهري شهري. زين يعني؟ والله يعني لا قاموا بأس. يونون والله. يعني اقرا السلام على الراتب. الان انت المسافة اذا بالدين؟ اي والله، شوف. هاي شنو؟ شاي بالدين؟ اي. وبربع. بربع دينار وبالدين، لو يعطونا اياه لو ما يعطونا اياه. والله خلنا في عصماهم ارد افضحهم يعني. العزيز يتهور يريد يفضحهم، بس صدق يعني شنو قيمته؟ هو ربع تعطيه، خليه بالدين. تبيع قبور جاهز مرمر هذا. إيه، المرمر. اي، وصور على المرمر. نعم. طابعه، نروح نطبع الصور، شلون ذن الصور. ابو هديل، انت تبني قبور للناس. إيه. تحضر قبر لنفسك، تصير مرة قولة اهلنا مدبره وتلم نفسها وتلم وضعها، لا. ها، تمام. اي صحيح والله، نسوان قبل هسه بيبيتي يسولف يقول احنا كنا قبل ما يقعدون احنا قاعدين محضرين كل شيء، الاكل وهاي. هسه واحد حتى يعني من يقول المرتي تحكي الف كلمه، تعبانه، هاي ما تقعد. النسوان قاموا ما تقعد، اذا تريد تقعد الصبح ب2 الظهر. انت بعدك ما متزوج؟ لا والله بعدني، الحمد لله. ايه، بس لا تطيح لك بوحده هم، هاي مو ثنتين. زين لحظه، انت صدق ايش عرفك؟ ايش عرفك البنات يقعدن بالثنتين الظهر وانت بعدك ما متزوج وتعبانه وما تعبانه، وانا عبال الرجال متزوج وحال الضيم حاله، طلع بعده ما متزوج، انت عايشين معاناة قبل لا تتزوجها. عين عين بعين، ادري بقلبي نار على نار، بس عبسني. okay، طبعا كاتبه هو انا ما اتحاكى، نوبه صرت مخدره وترقصين بالشارع عادي. العراق راح يروح ولا هو راح، شوفه يرجع لو لا. بس ارجوان معجبه بعلي كلوز. لا، هاي full، هاي full، صدق بعره، صدق بعره، هاي صدق بعره. اوه، يعني هسه هي مستحيه، oh my God. السلام عليكم، شلونكم اهل ارجوان؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله جاي تشوفون ذني الفيديوهات، لو ما تشوفوهن. لا، بدنا نروح، بدنا نهدى بعد نروح، انا مش عم اطلع، انا اصلا فوق. من الواضح انه ما لقى حذاءه فلبس حذاء مرته، ماكو غير تفسير. بس خاف مثلا يريد يطول، بس حتى لو يلبس حذاء رجالي شوي طويل، دبانه شوي كبيره. لا لا، احنا نقول التفسير الاول. الو. السلام عليكم. عقد يلا، هي فوق الضيم، فوق القاري اتصل، هاي نماذج تعبان. نقول حبيبي وعليكم السلام. انا راسي وجعني. يعني انت صايم واحنا صايمين، يعني ما اقدر تخلي اغلط، يعني ترى تسوي لك شو اسوي لك انا؟ اخذ باراسيتول. صايم انت. لا والله خلص، صايمين. يلا حبيبي، بعد اتصل، ترى ابوي عليك وعلى راسك. شو قلقت علي؟ صدق انت مو صايم، ليش قلطت عليه؟ ترى هذا متصل على 911 اللي هو رقم الطوارئ ويقول له راسي وجعني، بس بعد الفياخان العدة. بس احلى شيء من قال اخذ براسي توقع، ها لا لا صايم. يا اخي العراقيين كارثة والله. I love you، I love you كثير كثير. صح احنا معاناة عندنا وما ادري شنو، بس مع كل هذا نضحك، نستمتع، نحشش، فديتنا، فديت روحوا وفديتكم. يلا كافي، خلص الفيديو. احبكم هواي هواي واشوفكم في فيديو جاي. See you. Come along if you feel like a room. تعال تعال، بيني وبينك، انت مشترك بالقناة لو لا؟